كان قال نظر واسطورة النادي خذ العلم يكيد شوطا مشارك فيه ابو فهد الاحدي يقربه وشلون اجازي ما مجازينا بمجد ما يبيد الرقم الاول ما انتهي وضعه ليمس شنبه كمل خصي من حاقي في نفسه بيبقى واحد حده ولد فهد لين ذا دعافه وجلبه قدامنا تشرق علي الشمس لليوم الجديد تقول بنبضع صدري قام صف الملعب ومقوم تغني لا شعوري من بيوت القصيد الجزل عندي من جا من كافل ما سوى ذهبه اللي سوى دايمانها حتى الشارع اول ما استفيد اكبر بجاهه يوم بالعصم بحبله يكتبه طوع على افكار لين الطوع اللي طوع العنيد واحرر الابداع فالابيات تحلى رقبه والشعر والله ما كتبته لاجل جمع رصيد والله ما يدخل شي في مخباي والشعر سببه يا صيدتي يموت غلو لا يحارب هالبليد اللي تبروا من قصيده يوم بين مذهبه يوم المزايا انقارب ما فك الحديد الا الحديد سقوا لابو فهد فنجان التحدي يشربه محمد بن فهد بن جخدب حياك الله ابو فهد نشاهد الحضور اليوم الغفير في مناسبتكم مناسبة المشاركة كلمتك على الحضور كله. الله يبقيك ويطول عمرك مرحبا والله مسهلا الله يطول اعماركم ومرحبا بالجميع والله يسلمكم ويطول اعماركم ونشكر قناة سنام على تواجدها وعلى تغطيتها لنا وللحوات الغانمة وللمزاين والله يبيض وجهكم ويطول اعماركم. رجل الاعمال فهد بن فهد بن جخدب حياك الله ابو فهد كلمتك طال عمرك لهالحضور والحشد الكبير اللي حضرت عمر بهالمناسبة وكلمتك طال عمرك المنصة السلام كذلك. مرحبا والله مسهلا. اول شيء مرحبا ترحيب المطر بكم يا منصة سنام ومرحبا ترحيب المطر ومن طرف الحضور نقول لهم مرحبا والله مسهلا من يوم مشوا ولين جاوا واكبر شرف واكبر ناموس واكبر دافع معنوي حضورهم ولا جينا في المنطقة ذي ولا جينا وشاركنا الا في عجب عيونهم فهمت علي ومرحبا والله مسهلا وانتم بيض الله وجهكم يا منصة سنام مصورين دائما الحلال والعلوم الطيبة كلها وسباقين بالعلوم الطيبة ومرحبا ترحيب. رجل اعمال بندر بن فهد بن جخدب حياك الله يا ابو فهد كلمتك على الحضور الغفير اللي حضروا هالمناسبة. يا مرحبا الله يبقيك اقول ارحبوا مرحبا والف مرحبا الله يحييهم تحايا المطر في حفلهم مرحبا والف مرحبا. نلتقي الان مع مالك منقية تنظيمات رجل اعمال عمير بن فهد الروق حياك الله يا ابو فهد اليوم انت حاضر في حفل ال جخدب كلمتك لآل جخدب. مرحبا ومسهلا اللهم صل وسلم على اشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله على نعمة الاسلام وآل جخدب نهنئهم بها الجمع الغفير ولا هي بغريبة من آل جخدب حضور المهرجانات سواء حضورها مباشر او غير مباشر من سنينهم هالميادين ولا حضرون الاوائل وندعي لنا ان الله يوفقهم ولا حضرون للشيء اللي يصير حديث المجتمع وندعي ان الله يوفقهم. الان مع رجل اعمال نايف بن عبد المحسن راجح حياك الله طال عمرك كلمتك لآل جخدب بهالمناسبة. اقول اول شيء ابارك لهم هذا الانجاز وهم اهل انجازات واهل فوز دائما ما يدخلون في شوط ولا في مجال الا دائما يحققون المراكز الاولى واهنيهم على محبة الناس لهم وعلى هذا الجمع الغفير هذا ما دل على شيء الا دل على انهم محبوبين عند الناس ودائما يقدمون الطيب وهذا نتائج الطيب اللي يلقونه والله يوفقنا وياهم ويستاهلون. رجل اعمال اسباع بن دبوس حياك الله طال عمرك اليوم انت حاضر في حفل آل جخدب كلمتك لآل جخدب بهالمناسبة. اول شيء الله يبارك فيك ويطول في عمرك احنا الله يسلمك جايين مشاركين ومباركين لاخواننا آل جخدب ودائما معوديننا على النواميس وهم اهلا. نلتقي الان مع رجل الاعمال عبد الله بن حامد الحبابي مالك منقية غصابات الحمر حياك الله كلمتك بمناسبة حضورك اليوم في مناسبة آل جخدب. يا مرحبا ومسهلا والله يحييك متشرفنا بحضورنا عند اخواننا وربعنا المطاليق آل جخدب الله يزيدنا بهم واللي مثلهم ونسأل الله لهم التوفيق وللجميع. مستمرين في اخذ اللقاءات ونلتقي الان مع الشاعر ذيب الحميداني حياك الله كلمتك لآل جخدب بهالمناسبة ونبغى منك بيتين كذلك. الله يطول عمرك ويحييكم منصة سلام
آل جخدب يعجز الكلام ويعجز اللسان عن شكرهم، كلام الصحيح. محمد بن فهد واخوانه مسخرين جهدهم ومالهم ووقتهم لخدمة القبيلة ونواميس القبيلة على مدار السنة، هم شغالين ليل نهار كله علشان يحققون نواميس للقبيلة ورافعين رؤوسنا ومنومسينا، والله يبيض وجههم ويرحم شايبين جابهم. أما الأبيات لو قلنا من الشعر في أبو فهد ما نوفي حقه، لكن في أبيات قديمة في أبو فهد يقول يا محمد يا محمد يا محمد وافي ترهي مدك وتصل كل طالها، والله نحقك أنت لا يهمونك مجمعة الحكاية، أنت مثل طويق ما يهتز جعله، والله نحقك على كل حطاني دام نجدة رسم حدوده جباله، واجب من شافك يدق التحية ويعتزي باسمك ويرفع لك عقاله. سلامتكم جميعا. الشاعر عبد الهادي بن سعيد أبو دية، حياك الله، كلمتك لآل جخدب بهالحفل. الله يمسيكم بالخير ويجمل حالكم على التغطية المميزة. آل جخدب ناموس الكل حطاني وكل طيبة من القبائل، لا قدموا أرهوا على الفوز وجملوا قبائلهم اللي وراهم، الله يجمل حالهم، ومن ناموس لا ناموس وهذه عوايدهم ما به جديد، والله يجمل حالكم وحالهم. الشاعر علي الشناني، حياك الله ابو صالح، كلمتك لآل جخدب بمناسبة هذا الحفل. الله يبقيكم ويطول اعماركم يا ابو مطلق. كلمتنا في هذه المناسبة الطيبة نقول لاخواننا وربعنا الجخدب الله يبيض وجيهكم على المواقف الطيبة وعلى النواميس المستمرة وعلى هذا الكرنفال هذا الليل اللي يليق بكم ويليق بمن حضروا عندكم. نتمنى لهم ان شاء الله التوفيق والنواميس مثل ما هم معتاد منهم، وفي الصدر ابلغ ما بنقول يا ابو مطلق، ويا مرحبا بكم جميعا منصاتكم وقنواتكم.